ولعبت معاه كي وحده. C'est la première fois نلعب معاه وحده، شايف زعما clash complet، كاين يويو ايفار ومن بعد بونص. انا jamais كنت clashé زعما واحد complet. يبا هو مع يوبي. ما لعبش. ما تلعبش، بقى واش انت وين mais تلعب؟ بصح نحترموا راي واحد ما لعبش، ما نقدرش نقول لك forcé ت répondi له. لا لا، بصح تسمى فوبيا forçage. كيفاش فوبيا forçage؟ واحد لا لا، ما ماشي يقدرش ي forcer. قلت لك انا ما نقدرش نقول له forcé. واحد ميت ما يقدرش ي forcer ك تكتب عليه زوج خطرات، راك شايف، بلا نحسبوا الشرات تاع الغناء. يا خو c'est très logique. اسمع اسمع، هذه استراتيجيه. الفرطيش انت، الفرطيش انت، راك حاب دوكاتيك واش دير؟ راك حاب تاخذ la position تاع انا صاحب فلان الوفي، زعما انا اللي ندافع على فلان. والله غير ما عندها حتى معنى واش راك تقول، والله ما عندها معنى واش راك تقول. كيما ستوش تهضر راك تهضر هاد الهضره. راك حاب بزاف. والله ما عندها معنى واش راك حاب تقول. في دار فلان. ما كاش منها واش راك تقول كاع، ما كاش. تاع عباد رقاق معليش، normal نفهمها. Bien sûr solidarité تاع عباد رقاق، من هذا ال côté je suis d'accord. شغل normal تحس بلي même ال clash كي نكون نهضر على فلان تحسوا عليك، والله ماني عليك، غير كنت عليه واحد. اقسم بالله غير نقول لك علاش ما تقيسنيش، دوك نقول لك على ما تقيسنيش، دوك نقول لك مانيش نسيي même pas. دوك نقول لك على ما تقيسنيش، زعما كي تهضر على رقاق، parce que انا ليا رايي الشخصي انا مهدي. اقسم بالله بوك شو remarqué ت، واش remarqué ت؟ شوف، مشيت معاك انتيك ما عندوش remarqué ت بلي راك حاب تردها بلي انا زعما ما حبيتش نتمنيك بك، يا ما حبيتش، انا ماشي ما قدرتش. لا لا خو، لا لا. انا طلعت à la base باش نفهم. والله غير كيف كيف حبيبي. عشيت انت حاب دير شغل زعما تاع والله غير الفرطيش غير. والله غير انت موسوس. ما دوك نبداو نهضروا. اقسم بالله غير انت موسوس يا خو. كيفاش كي قلت لك هكا خلاص بالحشن شغل غير. يا خو كيفاش، بصح كيفاش كي قلت لك exactement يا خو، ما انا راني par respect. ماني شارب، ماني خابط، ماني كالي الدواني طالع معاك. ما انا راني انتيك معاك وراني طالع معاك كيما يقولوا. كبير، شحال في عمرك؟ شحال؟ Bien jamais قلت l'âge ديالي في les réseaux، مخبيها. خبيها. خبيها. علاش خطره ما خبيتهاش؟ Toujours. Toujours مخبيها. Toujours يا خو، والله غير toujours. يا اخي l'âge تاعك normal، ماشي زعما. Mais علاش ما تحترمش اراء الناس؟ انا دوكا حبيت نخبي l'âge ديالي. يا خو قلت لي نخبيها، قلت لك نخبيها، دوك واش؟ راك راهي مخبيه يا خو. ايه خلاص إيه. راهي مخبيه يا كانت انتيك، انت توسوس، ما توسوسش اسحاق يا خو، ما توسوسش يا خو، ما توسوسش حبيبي. ما توسوسش، انت اللي. كانت مليحه، كنت هابط. شوف شوف شوف، كانت دقيقه يا خو، خليني نهضر. عمرك 40؟ لا لا، ماشي 40. 40، نعم. Impossible impossible، l'âge تاعي انت من الاخر. OK، شوف، كانت مليحه، كنت قادر تهبط simple كيما كانت يا خو. انت مقود، انا حابط، انت جبتني متريكو الحاج. لا لا، انت توسوست يا خو كي فانيك واحد. هذا اللعب شريكي، انت شغلك حاب تلعب معايا، قالت يا مهدي شتني، يا عجبتك مهدي، بعد مهدي واش يقول لك؟ تهضر يا عباك بلي انا ومهدي jamais هضرنا عليك، تامنها هذه؟ راك حاب تولوا تهضروا عليا، على بالي. اقسم بالله غير jamais هضرنا عليك شريكي، باش تكون على بالك زعما. اي انا طلعت لك، انا طلعت معاك مطلع لك اعلام، انت واش حبيت؟ انا حبيت نهبطه لك. انت واش حبيت دير مع الاخر زعما تاع شغل زعما راني فينيتها. موسوس انت يا خو، واللي فيه والله غير انت موسوس. واللي فيه النقا ما يتنقى لو كان. والله غير انت موسوس يا خو، اقسم بالله هم يكتبوا لك العباد انت موسوس، على بالك هم يقولوا لك باللي توسوست يا خو. مكتوب فوبيا زعيم، غير زيد تطلع. والله غير انت موسوس يا خو. Bien sûr انت زعيم، علاش كاين واحد قال لك ماشي انت زعيم؟ Jamais ما نقول لك انت ماشي زعيم. انا مانيش نشوف موسوس. لا لا، ما لا، قراها قراها، راه يجي من تحت، ما تشوفش غير العفايس الملاح العزيز، كاين عفايس من وين راهي 390؟ هاي ليك، راهم يكتبوا لك شريكي باللي موسوس تانيك. شريكي انت. يا خو ما قلت لك حتى عفسه تهبط بك، crois-moi اسحاق، اسمعني اسمعني، خليتك تهضر، خليني نهضر، كوبيتني بصح، كوبيتني. حبيت تزيدها قربان لفلان، زعما تهدي له قربان، قال هاي لك شوفني واش درت. تما انت دخلت لي في راسي، معليش، انت دخلت لي في راسي وخممت هذا التخمام. مع ديدين واكر طلعت، مع ديدين واكر، ما طلعتش مع صاحب فلان الوافي. Exactement. خاطش الوافي جا. ما انا طلعت مع اسحاق. علاش؟ واحد طفل صغير جا ليا للحانوت، واش قال لي؟ قال لي انا نحب فلان. قلت له، قال لي ندير معك فيديو، ما انت نحبك. قلت له علاش تحب فلان؟ لا لا، من بعد استغفر الله يا ربي، جازت القصره، قال لي انا يما ميته. الله يرحمها ان شاء الله يا. الله يرحمها. حسيت به باللي شغل يا ودي واحد ال côté يميل لفلان parce que صرات هاد العفسة، parce que يحس باللي فلان يماه ميته يغني على يماه كذا، صح ولا ماشي صح يا اخي بيناتنا؟ يماه ميته الله يرحمها يغني عليها، c'est logique يا خو. c'est logique، الاخر يحس به. Exactement. هذا Exactement. مليح كي يكون fan تاعك يحس بك. Exactement. الا علاش fan؟ Parce que يحس به. خليته يدير فيديو معايا ويقول لي فلان خير منك وكذا ويحرش بيا وهو طفل صغير. علاش؟ Parce que على بالي واش كاين. بصح انت ما عندك لا كدا لا كدا، ما يحس بيك ما والو، شغل حبيت تعطيها له cadeau، هذا ما كان. المهدي. المال ليمن. واش نربح انا؟ واش ربحت انا في ال vote؟ حنا هذيك ما عندناش حبيبي. هذيك عندك هذيك العفسة وما عندناش. نقول لك علاش ما عندناش. خليني نجاوبك، ما تشدش الميكرو وحدك، خليني نجاوبك يا انا jamais شديت الميكرو. شوف، قلت لك انت موسوس، انت موسوس، انت.